شو بعمل لهم يعني؟ يعني لسه ال 30 والله احسن. بس على القليلة يطلع ال live يعني. لك يسعد دينك، لك يسعد دينك، لك يا الله شو بحب البنات انا لما بيدعموه. يا جود مش حلو. وحياة الله البنت عندي لما بتدعم هيك بقلبي. والله معك حق، والله معك حق. انا بعرف بنات لما يدعم إلا وقع خاص البنت والله. هيك لانه عم بلعب مع ليليا حبيبي. ايفان welcome. لو حدا غير ليليا ما بضل. Guys جهزوا ورودكم ودعمكم اليوم لبعد 12 في gift gallery جديد. انا كل ما بتجي هال gift gallery الجديدة بعتل همها. ياو علوش. شو باكل همها انا، لازم اذا ما سكرتها اول يوم بنجلط. بس كل اسبوع تشاؤم. الجاليري اول سبب لطرق العيون والنحس. عن جد عن جد والله. لا انا اول يوم والله انا اذا ما سكرت بحس ما بندعم. ما بخلي حدا يرمي منا كلب. والله معك حق. بعرف. بس يا اختي مو ظابطة كمان ما يتسكر. لا لا حبيبتي، اذا ما اندعمتي والناس شافت انه ال gift gallery عندك مسكر ما بتندعمي اكثر والله. هيك التيك توك ما بيشوفوني. بس يشوفوكي مدعومة كثير لسه بيدعموا اكثر، هيك الداعم. ولا four ولا والله هي سلاح ذو حدين. معك حق. بقول لك ليليا شغله، احدهم بعدين بقول لك مين كان يفوت لعندي مخصوص ليرمي من ال gift gallery من شان انه يترك اسمه. انت عم يعني فهمتي علي، عم تعمل عرفته عرفته. ولا ايه عرفته عرفته. والله انا اكتشفت لكم شغله ثانية اللي هي راح صوتك آية. وقتي. اهلين هدوء. عم اقول اذا الواحد ما عمل show بال live ما حيمشي الحال صراحة. شو هو ال show يعني؟ يعني تعلقي مع ما صارت live بحدا، تجيبي شي لعيد مثلا مع حدا، تعملي لك شي قصة مع حدا، عرفتي؟ جهزوا حالكم. لا انتبهوا بدهم يجحفلونا، والله بدهم يجحفلونا. لنا قولوا bye، قولوا bye مع نفسك. بعد 8 HD يا جود. مع نفسك يلا، جحفلتي جحفله، يلا يلا مع نفسك جحفلتي وجحفله. عرفتوا؟ يعني هيك هيك تيك توك، هيك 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 جو. في كثير اجواء فيكي تعمليها، اعمليها انت، شوفي شو اللي بيناسبك ساوي. والله ما بعرف انا ما عاد عرفت شو بدي اسوي. صدقوني صدقوني مع التجربة كل شيء من الله. عملت make up tutorial. ايه من الله، بس الناس ليش اصنع الرزق، اصنع المشاهدات والناس. ايه على المشاهدات. اكثر مرة بندعم فيها بحياتي لما بكون مجعلكه بالبيجاما. لا نحن عم نحكي بعيدا عن الدعم ميرنا، عن الناس اللي بتدخل على ال live، على المشاهدات. ما جبت. انا لما بدخل live بطبخ بصير ما عندي قررت شو بدي اطبخ لكم اول طبخه. اول طبخه وين برمضان؟ لا انا قلت لهم بس بالبيت الجديد حاطبخ لكم طبخه وافتح لكم live. لهلا من اول ما سكنت، من اول ما سكنت عم يقولوا لي يلا وينها، وين الطبخة، وين الطبخة؟ 12 roses guys، طيروا طيروا 12 roses عندي وعند آية بسرعة. ورد ورد ورد. يسعدك ويرزقك. لسه اثنين، لسه اثنين، لسه اثنين. وردة وردة. ورد ورد يا عيال، يا عيال، عصابة عصابة، ورد عندي وعند ميرنا بسرعة. مع عصابة ليليا بس مو ضل عم نتصفن. بسرعة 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 عصابة. مانو. وردتين وردتين وردتين. يا عمري جناحات زيزي يا عمري. وردتين حيكم. ستي بلا وحام صفرني. إيمان يا روح قلبي، سمسومتي، كبسوا شيلوا يا عمري جناحاتي، كبسوا شيلوا. يا عمورة. Triple يا عمري، triple. Triple، يلا على ال triple، أي شيء ضرب ثلاثة، تحركوا. نفس تصعد وتنزل يا عمورة. على ال triple لا يروح ال triple، لك لا يروح. ولكم يا جوي. كفو يا جود، كفو كفو. انت ليه مانك عامل لي متابعة يا عمري؟ ليش هيك كل الناس اليوم رايحة متابعتهم؟ أنا بس أتابعه وأنت ما بتتابعني، ليش يا قلبي؟ هلا صار live 22، كان اول ما فتحت 400 ومدري قد ايه، 500. مهند هلا والله، معتصم ارحب، hello هوليا. نعمل هيدا طبعا. اذا بدك تعملي friend تخانقي مع ليليا، في حدا هيك كتب. شو شو؟ في حدا كتب عندي اذا بدك تعملي ترند تخانقي مع ليليا، وحط وجه عم يضحك. قلت لك حضراني الحكاية على حبيبي. مشاكل يا رفيقتي. شكله لا لا، شكله انا فهمت، ليليا فهمت علي. شكله حضران كيف وقت اللي يعني لانه هو ليكي حلي عني. المهم الحلويات، انا بعرف كيف تعمليها الي. ليش هيك حزينة مثلي؟ توبات يا رب. امين جميعا. bye يا حلوين. جميعا. bye bye.